السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعين قناة عائشة السندات، مازال ناس تنتيوين من كنتكم لاباس دارهم كلشي بخير، نتمنى كلشي تكون بخير وعلى خير ان شاء الله. الصدق واش كتحديدين شاركة على فيديو الجديد هاتي ها القنوط في الزوز قلت نسكتي فيليت اللي كان كمية سليت وحتى ها تيرنتي دا بموس نقول ها اللبان وها المرجان. يلا تبعي تبعي ان شاء الله كيف نكمل هاتي كاع غادي يحتفي باش كيس نبدو وكان ان شاء الله نكملوا الفيديو.